إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله يا عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى واعلموا أن الدنيا تفنى ولا تبقى. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. عباد الله، من رحمة الله بعباده أن أرسل إليكم الآيات والنذر لئلا يقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. قال عليه الصلاة والسلام: لا أحد أحب إليه العذر من الله، ومن أجل ذلك بعث الله المبشرين والمنذرين. وبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا إلى عباده قطعا لحججهم لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. قال بعض العلماء في تفسير قوله تعالى: وجاءكم النذير، أي الرسول صلى الله عليه وسلم، فلم تجيبوا وأصررتم على الشرك والمعاصي. وورثة الأنبياء من العلماء والدعاة الذين اقتدوا بنبيهم صلى الله عليه وسلم قد قاموا بواجب الإنذار كما أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله: يا أيها المدثر قم فأنذر. ومن لم يستجب صرخات المنذرين واستهزأ بالناصحين يخشى عليه أن يكون من النادمين. قال الله عن حال أهل النار: كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وطول العمر نذير للبشر. قال الله عز وجل: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. قال ابن عثيمين رحمه الله: وفي هذا دليل أنه كلما طال بالإنسان العمر كان أولى بالتذكر، لأنه لا يدري متى يموت، فقد يموت في شبابه وقد يؤخر موته، لكن من تقدم به السن فهو إلى الموت أقرب. ومن أنواع النذير بلوغ سن 40، فهو تمام العمر، ولا يزال الإنسان بعده في نقصان وإدبار ونزول وانحدار. قال ابن الجوزي رحمه الله: فمن بلغ 40 انتهى تمامه وقضى مناسك الأجل ولم يبق إلا الانحدار إلى الوطن، فينبغي له عند تمام 40 أن يجعل جل همته التزود للآخرة ويأخذ في الاستعداد للرحيل. وجعل الله سن 60 غاية الإعذار والإنذار. قال الله تعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. قال ابن عباس رضي الله عنهما: معناه أولم نعمركم 60 سنة. يقول صلى الله عليه وسلم: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. قال القرطبي رحمه الله: من عمره الله 60 سنة لم يبق له عذر يتمسك به، لأن 60 معترك العباد، وهو سن الاستسلام لله وترقب لقائه. وما بعد 60 فهو معترك المنايا. قال عليه الصلاة والسلام: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وأقلهم من يجوز ذلك. يقول ابن الجوزي رحمه الله: فإذا بلغ 60 فقد أعذر الله إليه في الأجل، فليقبل بكليته على جمع زاده وتهيئة آلات السفر، وليعتقد أن كل يوم يحيا فيه غنيمة، وكلما على سنه
فينبغي أن يزيد اجتهاده. وبياض الشعر بعد سواده نذير من الله لعباده، فهو بداية النهاية وإشارة تحذير باقتراب موعد الرحيل. قال جل وعلا: وجاءكم النذير. قال ابن عباس رضي الله عنهما وغيره: هو الشيب، معناه أولم نعمركم حتى شبتم. ويقال الشيب نذير الموت، وما من شعرة تبيض إلا قالت لأختها استعدي فقد قرب الموت. والأمراض والأسقام نظير الموت، أي كأنها تشعر بقدومه وتنذر بمجيئه. قال العلماء: الأمراض كلها مقدمات للموت ومنذرات به، وإن أفضت إلى سلامة جعلها الله مذكرة له. والعقل السليم نذير لصاحبه، ومن ضعف العقل واليقين والإعراض عن مواعيد المنذرين والغفلة عن يوم الدين. قال تعالى: وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن القلب الحي والعقل الذكي هو الذي يستجيب للآيات والنذر، كما قال جل وعلا في وصف القرآن: لينذر من كان حيا. قال الضحاك رحمه الله: أي من كان عاقلا. وقال السعدي رحمه الله: القلب الحي هو الذي يكون القرآن لقلبه بمنزلة المطر للأرض الطيبة. ثم قال الله: ويحق القول على الكافرين لأنهم قامت عليهم الحجة بالقرآن فلم يبق لهم عذر. ومن أنواع الآيات والنذر تقلب أحوال الدنيا وعدم استقرارها. قال تعالى: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. قال ابن رجب رحمه الله: فما عيبت الدنيا بأبلغ من فنائها وتقلب أحوالها، وهو أدل دليل على زوالها، فتتبدل صحتها بالسقم، ووجودها بالعدم، وشبيبتها بالهرم، وحياتها بالموت، واجتماعها بفرقة الأحباب، وكل ما فوق الأرض تراب. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهم عن البر والتقوى. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.